البنية التحب مو عيب، أو مأثوم اللي يحاسبها. التحب لها غريب شلون تاخذ من قرايبها. يصير العرس كان كابوس، أو تبدي هنا قصتها. يصير مغسل الصالون وكان للقبر زفتها، أو بدلتها ثقلها تصير ثقيلة برغم خفتها، لأن مجبورة لبستها. نزعت من جسدها الروح من لبست حلقتها، ظلمتوها بترافتها. يا الخليتوا بدكم هيج بعرسها تطيح دمعتها، تسوى الدنيا سمعتها. شريفة وحبها بالوجدان، زفوها لهذاك كان ما شايف قصيبتها. يا هلها شعجب ما تدرون شو موتوا ضحكتها. شلون تعيش ويا انسان ما يفتهم صفنتها. تقليد ويحب روتين كبير وطاب بالعمرين، وهي احساسها بجتها. يلوق لها هذاك المات، مو موت الله لا لوعات، هذاك الكتلة الزفة. وعلى صوت الهلاهل طاح الفرح للناس، يقتل الناس العاشق ما حد ينصفه. هذاك مفصل لها فصال وهذا عليها ما كفه. على شاكلها الطيور تطيح، مو حتى الإسلام يصيح. يلوق الترف للترفه، ماتت والفرق بالموت بس العاشق يعرفه. على ذاك تموت بس من هذا ميتة وقاعدة بصفه. ترضى ويا التحبة تعيش، وما تسأل تعيش ببيش لو حتى بقبر تصفى. بس ويهاد لا ما تصير، لو يصبح نبي التقدير، أو يحطها بجنة مو غرفة، أو يحطها بجنة مو غرفة.